owes its existence solely and completely to sound. السونار يقضي على الشخير، السونار يبدل لك حياتك. فيفا تساوي فلوس. طب ازاي؟ جيمرز بلانت بتقدم فيفا فيستيفال لكل لعيبة الفيفا، وكل ما تكون حريف اكتر هتكسب فلوس اكتر. شارك في الفيفا فيستيفال وورينا مهاراتك واوصل للفاينل واكسب معانا 100,000 جنيه للمركز الثالث و200,000 جنيه للمركز الثاني. اما المركز الاول فهيكسب 1,000,000 جنيه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. ومش بس كده، كمان من المركز الرابع للمركز ال100 هيكسبوا معانا فلوس وجوائز تانية كتير. سجل بياناتك دلوقتي على gamersplan.co وشارك معانا في الفيستيفال. مساء الخير على متابعين قناة مصر البلد، برحب بيكم في حلقة جديدة من برنامج بين السطور. اتكلمنا الحلقات اللي فاتت عن الدايت الكيميائي ودايت 6 خطوات والدايت الانجليزي. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، الناس كلها شايفين ان هو عادي، الشخير او السنورنج. ايه المشكلة لما نشخر؟ حتى في سيدات كتير جدا بتشخر وشايفة ان دي مش مشكلة اصلا. النهارده هنعرف مضاعفات الشخير وهنعرف الاضرار الكتير جدا اللي ممكن يسببها لنا الشخير مع دكتور محمد امين. برحب بحضرتك يا دكتور. اهلا وسهلا بيكي. اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. احنا عايزين نعرف اصلا يا دكتور، هو الشخير ده مرض؟ هو الشخير لو يعني بيجي مره او مرتين او في اوقات معينه ما بيبقاش مرض، هو كده يعني عرض بيوضح ان في مشكله. لما بيستمر هو بيكون معنى كده ان في مرض فعلا، هو ده السبب في الشخير ان هو يحصل. بس هو لما بيستمر بصفه عامه ده معنى كده ان هو بيكون ليه مضاعفات، فاحنا ما نقدرش نقول ان هو مرض، بس هو بيكون مخبي وراه مشاكل تانية كتير. تمام. طيب ايه هو الشخير اصلا يا دكتور؟ الشخير عبارة عن ان الجهاز التنفسي بيكون فيه جزء بيسميه النيزل كافيتي، او بنسميه زي مجمع للهواء بيتحرك فيه، اللي هو الانف والفم. تمام. الهواء هو بيدخل من الانف والفم بيعدي من اماكن معينه، الاماكن دي بتكون سوفت او اماكن طريه. الاماكن دي تحديدا اللي هي السوفت بالت، او بنسميها بالعربي اللهاه، او احيانا بيسموها اللهوات، بتكون جمعها كده. والجزء الثاني اللي هو لسان المزمار. تمام. فلسان المزمار واللهاء دول الجزئين دول بيكونوا اجزاء متحركه. بيجي الواحد بالليل
بيزيد التنفس. هو زي ما احنا شايفين دلوقتي معانا الفيديو بيتعرض تمام. ازاي زي هو كده في الفيديو فعلا موجود. هنلاقي ان في الجزء اللي فوق ده اللي هو الهاء اللي بيضحك جامد قوي تلاقيها تظهر عنده. تمام. بتتحرك بقى بالشكل ده مع الوقت لما بتتمدد بالليل. تمام كده ده بيحدث شخير بقى. ده بيعمل شخير فعلا. ده كده المنظر ده زي صوت الصفارة. تمام. برضو بعد كده في جزء تاني اللي هو لسان المزمار لما بيحصل بيتحرك لما الجزء ده بيتسد. بعد كده بيتهز لسان المزمار، ده الجزء اللي بيحمي الرئتين اللي يدخل فيها الميه ساعه ما احنا بنشرب او كده. الجزء ده برضو لما بيتسد او بيتهز بيعمل صوت الشخير. تمام. طب انا نايمه، انا مش عارفه اذا كنت بشخر ولا لا، يعني انا اعرف منين ان انا بشخر؟ هو في حاجه بسيطه جدا، هو مفيش حد بيسمع نفسه وهو نايم بالدرجه، بس ممكن اللي بيلاقي نفسه عنده حاله ارق. اللي عنده ارق منتظم ده يتوقع ان يكون هو بيشخر فعلا. ليه؟ لان الشخير بصفه عامه بيخلي الواحد ما يعرفش ينام، بيخلي العقل في حاله يقظه. ليه؟ لان اول ما بيحصل زي ما شفنا في الفيديو اللي فات ان الهواء بيقل للمخ او للدماغ بصفه عامه، فيقوم الدماغ يعمل كاونتر اتاك يعني او ديفense ميكانيزم ان هو يفوق الشخص، يقول له لا فوق لازم تقوم علشان لازم النفس يوصل بشكل كامل. فالواحد لما يكون في الوضع اللي هو القائم زي ما احنا قاعدين دلوقتي اللي هو upright position او واقف، المجرى الهواء ده بيزيد فبيقدر يتنفس بسلاسه. طب ايه اسبابه بقى يا دكتور؟ هي الاسباب بتكون اسباب متعدده بالنسبه للشخير، في اسباب متعدده مرضيه وعرضيه. يعني زي من ضمن المشاكل الناس اللي هي السموكينج، التدخين. التدخين بصفه عامه بيضعف الجزء بتاع الجهاز التنفسي بصفه عامه وبيعمل ارتخاء في العضلات اللي موجوده دي. فمع كتر التدخين وسحب الهواء العضلات دي بتبقى مجهده فيحصل المشكله دي بالليل. تمام. دي اول، ده من ضمن. الكحول نفس الطريقه، الادويه المخدره نفس الطريقه، الاجهاد العام بيعمل نفس المشكله، قله الرياضه، زياده الوزن. تمام. بتخلي الاماكن دي يحصل فيها ان العضلات تبقى ضعيفه ويحصل فيها ترهل، فالاماكن دي فيها عضلات بانتظام فيحصل فيها ترهل فتعمل موضوع الشخير ده بالليل. انما لو انا في مره مثلا اتعرضت لهواء شديد او انا النهارده مرهقه ممكن بالليل يحصل لي شخير وانا نايم، بس دي حاجه عرضيه كده وخلاص. ممكن ازاي؟ ان العضلات دي بترتخي من الاجهاد او بتزيد الافرازات، يعني بيكون في سوائل في الرئتين وسوائل في المكان ده بصفه عامه. دي بتكون سوائل دفاعيه، يعني ممكن تكون نتيجه للجهاز المناعي شايف ان الشخص عنده برد فيبتدي يفرز افرازات تموت البكتيريا او الفيروسات اللي موجوده في نفس المكان. ففي حاله زي كده بتزيد السوائل دي فالمكان يتسد، يحصل نوع من انواع الانسداد نتيجه نتيجه للمناعه والنشاط المناعي اللي موجود، فيحصل شخير في حاله عرضيه زي اللي بيحصل. وده دايما بيكون عند الاطفال، يعني ده دايما. كنت لسه عايزه اقول لحضرتك حاجه، في طفل يعني 4 سنين وممكن يكون بيشخر، ده ازاي بقى؟ الاطفال بصفه عامه يعني في نسبه 10% من الاطفال اللي هم فوق سن الثلاث سنوات بيكون عندهم شخير. تمام. الشخير عند الطفل مش دايما بنخاف منه لاسباب معينه، لان الاطفال بتدخل في ديب سليب، يعني في نوم عميق جدا، لان هم بيبذلوا مجهود بشكل برضه مجهود بصدق، يعني هو بيبذل مجهود كبير جدا فيجي اخر يوم بينام نوم عميق، فالنوم العميق ده بيؤدي لارتخاء العضلات بشكل كبير. فعضلات الجهاز التنفسي مش عضلات الجسم، يعني العضلات دي، بيحصل عنده الشخير ده بشكل واضح في السن ده لما بيكبر شويه. بس لو ده في الايام اللي يكون عامل فيها مجهود. طب لو الموضوع منتظم كتير لازم يروح لدكتور علشان يشوف هل ده نتيجه لموضوع عادي ولا هو عنده برد مثلا او مشكله، او هو عنده مرض فعلا ان في مثلا زي لحميه او اعوجاج في مثلا في جزء من الاجزاء اللي موجوده جوه الجهاز التنفسي هي اللي بتعمل له المشكله بتاعه الصفاره دي. تمام. طب ايه بقى يا دكتور الامراض المترتبه على الشخير؟ يعني ممكن يأذينا ازاي او ايه مضاعفاته؟ هو في حاجات كتير. تمام. بالنسبه للشخير بيأذينا في اتجاهات مختلفه، بس هو اكبر حاجه مؤثره جدا في الشخير وهي دي اللي احنا بنخاف دايما منها، ان مع الوقت ممكن يحصل حاجه اسمها انقطاع النفس
تمام، اللي هي obstruction respiratory syndrome اللي بيحصل دي ان during sleep. يعني اللي هي sleep obstruction respiratory obstruction دي بتحصل امتى؟ مع الوقت ممكن يحصل انسداد ويقطع النفس. ده بتعمل مضاعفات كبيرة جدا، وده بيسبب مشاكل لبعض الشرايين هنتكلم عليها قدام لسه قدام في الحلقة في نفس الحلقة. تمام. بس دي هي اكبر مشكلة ممكن تحصل. المشكلة اللي بعديها ان الناس اللي بتشخر بصوت عالي دي عندها مشكلة كبيرة جدا، ان هي زي ما بتزعج الناس اللي حوالين منها. يعني بنتكلم على المشكلة الطبية، في مشاكل تانية غير طبية. طبعا. المشكلة الطبية دلوقتي ان زي ما بيعمل ازعاج عالي جدا، فالموجات دي الموجات الاهتزاز اللي بيحصل ده بيعمل موجات في نفس المكان للأوردة والشرايين اللي موجودة. علشان كده ممكن يكون في صداع طول الوقت مثلا. الشرايين دي من الطبيعي ان الشريان بنسمع دايما يقول لك ان الشريان متصلب او عنده تصلب في الشرايين. الاهتزاز الجامد ده بيخلي ان كرات الدم في وريد محدد اسمه شريان معين اسمه الشريان السباتي الغائر او الشريان السباتي. ده بيبقى طالع جاي من المخ على طول نازل كده للقلب. بيحصل ايه؟ ان كتر الاهتزاز فيه بيحصل فيه تصلب. التصلب اللي بيحصل ده بيبقى مشاكل بعد كده، بيعمل مشاكل صحية. وان ده مكان خطر جدا ان نعوق حركة الدم في لحظة زي كده في مكان حساس زي ده. وده يعتبر هي اكبر مشكلة. ده بيؤدي بعد كده بيترتب عليه مشكلة بيسموها الستروك اللي هو السكتة الدماغية، ربنا يبعد عن الجميع. لان اكتشفنا ان الناس اللي بتشخر بشكل عالي عندها كاروتيد ارتري، يعني اللي هو الارتري اللي هو السباتي ده اللي اتكلمنا عليه، بروبلمز بيحصل فيه تصلب، وممكن بعد كده يحصل لنا مشكلة الستروك اللي هو السكتة الدماغية. فهي دول اكبر مشكلة ممكن تحصل للناس اللي هي عندها شخير عالي بيعمل ساوندز او بيعمل فايبريشنز عاليه، فبتعمل ايه؟ بتاثر على الارتريز اللي حوالين منها. تمام. طيب ممكن ياثر بقى على مرضى القلب والسكر والضغط؟ بالظبط. ما هو تباعا بعد كده ان مريض القلب هو اكتر واحد بيتاثر. فاحنا عندنا النسبه اللي ممكن يحصل له هارت اتاكس، تمام، او الازمه القلبيه، عنده ان الشخير هو واحد من الاسباب اللي هي بنسميها من اسباب المخاطر للازمه القلبيه بنسبه 45%، والسكته الدماغيه بنسبه 65%. تمام. طيب والحوامل يا دكتور او السيدات، في سيدات كتير جدا بتشخر وهم شايفين دي، يعني ما بيهتموش حتى ان هم يشوفوا الموضوع، يعني ده هو بالنسبه للحامل الموضوع يعني بيكون نتيجه لزياده افرازات السوائل في المكان ده. يعني ممكن هي لازم تتابع مع الطبيب اذا الموضوع كبير جدا، لان الحامل بصفة عامة بيكون عندها حساسية منتظمة عالية، مستوى الحساسية بيكون عالي، في افرازات مختلفة في الجسم. الافرازات دي كلها بتؤدي ان زيادة السوائل اللي موجودة في الجهاز التنفسي، فبيبقى بيعمل الشخير ده بالنسبة للأشخاص الحامل. في حاجة تانية برضو بيكون المكان نفسه فيه انتفاخات بتحصل زي تمدد أو انتفاخ في السوفت بالت، اللي هي بعد كده مديانا اللي بالعربي اللي هي اوفولفا، أو في لسان المزمار حاجة بسيطة بس بيكون حوالين لسان المزمار بيكون مكان، ولسان المزمار بيتحرك، فلما بيكون الأنسجة اللي حوالين منه رقيقة بيبقى فيه مكان واسع. لما بتزيد بتلاقيها تعمل. احنا ممكن نجيب الفيديو تاني ونوضح للمشاهدين. هتلاقي في الفيديو واضح جدا ان حركة لسان المزمار لما الأنسجة نفسها بتنتفخ حوالينه، فبتلاقي ان الانتفاخ ده بيؤدي ان الحركة انسداد واضح جدا الفيديو دلوقتي معانا. هو الفيديو الجزء الاولاني ده اللي هي الاوفولفا او اللي هي بنسميها اللهاه، اللي هي هتبان اللي هي في الفم من فوق. تمام. اللي هي هتيجي حالا دلوقتي. بعد كده الجزء التاني دي لما هتقف كمان شويه هنلاقيها وقفت خالص. دي انسد كده النفس من الانف، هيبتدي بقى يتنفس من الفم. مع التنفس من الفم هتلاقي الصوت برضو طالع لان ده لسان المزمار. كان لسان المزمار واقف. تمام. ما يحصل اللي حصل ده
بمجرد ما بيحصل هتلاقي الشخص يقوم من النوم. بتيجي زي شرقه كده يا دكتور مثلا يقوم فجأة مش عارف ايه في ايه. لا، وفي حاجه كمان ممكن وانا نايمه احس ان انا يعني جات لي زي مثلا شرقه مخضوضه، ده بيكون برضه ممكن ده من اثر الشخير. بالظبط. فالشخص ليه؟ لان الاكسجين قل، فالمخ ما بيسمحش اصلا ان الاكسجين يقل. بمجرد ما يحس ان حصل مشكله في اقل من ثانيه، اول ما بيحصل حاجه زي كده الشخص يقوم على طول. طب هو الشخير ممكن ياثر على يعني على الرجاله بصفه عامه مثلا بحاجه معينه؟ لا، هو الشخير بصفه عامه بيأثر في تأثيرات تانية، ده التأثير الكبير. ندخل بقى على التأثيرات اللي هي التانية. هو بيأثر على الحالة الجسمانية بصفة عامة للرجال والسيدات، وبيأثر على الحالة الجنسية للسيدات وللرجال في نفس الوقت. ليه؟ لأن هو في نفس بيمنع الشخص من إنه ينام. حتى المخ بيمنعه من إنه هو ياخد الريستنج. عدد الساعات بتاعته المفروض 6 ساعات المخ بيستريح تقريبا بصفة عامة، اللي هو الأكتيف بارت يعني من البرين بيستريح في الوقت بتاع النوم، فهو مش بيستريح. فلما بيستمر بيبقى الشخص ده شخص عصبي طول الوقت. ليه؟ لان هو مش بياخد راحته من النوم ولا كفايته. في نفس الوقت الجسم بيفضل مجهد طول الوقت، فده بيؤدي لاداء عام سيء. يعني اداء في العمل مش كويس، اداء في الحياه مش كويس، اداء شخصي مش كويس. هتلاقي ان بصفه عامه الاداء مش مظبوط. ده بعد كده بيأثر بعد كده قله النوم، بتقلل الامتصاص الجيد للطعام، بيزود الوزن، بيدخل في مشاكل تانية بعد كده طويله جدا. بس ده بصفه عامه ده بالنسبه للجزء الطبي. وطبعا ليه مشاكل تانية اجتماعيه كتير. طبعا اكيد. تمام. ان يعني في احصائيه في الستيتس بتقول ان 1 من كل 15 مواطن امريكي بيشخر. الانجليز مثلا كان عندهم مشاكل، ان دي برضو من ضمن النقط، ان لما الواحد بيغير مكان لمكان بيجيله ارق. لا، غير ان بيجيله ارق فعلا، بس القصه ان في اماكن بتبقى جافه. لما اتنقل من منطقه دامب فيها رطوبه عاليه وعيش في منطقه تانية جافه، ده احيانا بيقلل الشخير او السنورنج. فدي من ضمن برضو الفلكلور الانجليزي، انهم عندهم منطقه اسمها جريتر سنورنج، وفي عندهم منطقه اسمها ليتل سنورنج. وان في مره من المرات واحد من اللوردز باعها علشان هو عاوز ينام من غير سنورنج، فباعها للورد تاني. فدي من ضمن ان في يعني الموضوع قديم، وان حتى الفراعنه كانوا بيهتموا بالسنورنج، وكانوا بيعملوا وصفات لتقليل الشخير. حتى في الطب العربي موجود وصفات كانت موجوده زمان لتقليل الشخير. فهو مشكله قديمه مشهوره. طب والاحصائيات في مصر ايه بقى عن الشخير؟ احنا هنتصدم. لا حاليا ما عندناش احصائيات بالنسبه الحمد لله ان ما فيش احصائيات. بس هو ان من ضمن المشاكل في الاحصائيات برضو في امريكا ان عندنا النسب بتزيد، نسب الطلاق بتزيد والانفصال بتزيد بسبب موضوع السنور. تمام. فهو يعني كان في مره من المرات يعني في طبيب كاتب يعني في مذكراته ان هو مفيش مشكله ان كل واحد هيبقى في غرفه، بس لا يزال انت عندك مشاكل صحيه. ان في مشاكل صحيه موجوده بسبب السنورنج لازم تتحل، او بسبب الشخير لازم تتحل. فدي كانت من ضمن المشكلات الاجتماعيه. بس ده كده عموما بالنسبه للمضاعفات بتاعته. تمام. المضاعفات الطبيه، وطبعا في ليه بعد اجتماعي وليه بعد شخصي، ان هو الشخص بيكون مش واعي، مش قادر يعني يتابع حياته بانتظام نتيجه لقله النوم. بتخلي قيادته للسيارات اسوأ. يعني كان في حد عامل دراسه ان عدد الناس اللي عندها بتشخر بتعمل حوادث قد ايه. يعني الموضوع كبير، مش زي ما الناس متخيله انه عادي. انا بحس ان عادي جدا، انه ايه المشكله انا بشخر ومفيش اي مشاكل وعايشين حياتهم طبيعيه جدا، محدش فاكر ان هي مشكله اصلا. طيب ايه يا دكتور، ازاي بقى يعني اعالج الشخير؟ هو علاج الشخير ليه طرق كتير جدا. لو الشخير ليه مشكله صحيه نتيجه مثلا ان في اعوجاج في السوفت بالات هنا، او في اي مشكله داخليه او لحميه او غيره، بتتعالج جراحيا. تمام. في علاجات تانية جراحيه، ان بنركب جهاز لما الشخص يجي ينام يعمل كده
زي ما انا بعمل كده بالظبط، الجهاز يعمل كده، يطلع الفك ده يطلعه لقدام علشان اللسان ما يرجعش لورا، فما يكونش في فرصه ان للصفاره دي انها تطلع. تمام. في علاج جراحي بالليزر، ان زي احنا بنعمل تجميل بالليزر، فاحنا بنعمل تجميل للمكان جوه. وده طبعا اللي لازم يستدعي حاجه خطيره ولا اي حد ممكن يعملها؟ لا ده لو في مرض، لو هو نتيجه المرض. يعني مثلا احنا عندنا مشكله تستدعي جراحه. دكتور، هو ممكن الشخير يأثر على الحامل مثلا، ان ممكن يحصل لها اجهاض؟ لا صعبه دي شويه. لا دي تبقى صعبه، لكن اللي هو بيأثر على الحامل في ايه؟ ان هي ما تعرفش تنام. اصلا كنت سمعت ان هي ممكن تأثر على نسبه الاكسجين اللي داخله للبيبي، فممكن ساعتها يحصل اجهاض. لا يعني ده ممكن، يعني هو هيأثر على صحة البيبي طبعا، الأكسجين يقل، بس هي مش هتجيلها فرصة إنها تنام. يعني هتيجي تلاقي مثلا في الشهر التاسع في ناس اللي عندها المشكلة دي واضحة مش هتنام طول الشهر. ففي الحالة زي كده بنحط لها اسمه ايه، بتدي تاخد أكسجين سبلاي. يعني دي من ضمن العلاجات، ان احنا زي اللي بيبقى في اوضه العمليات تلاقيه حاطين له اكسجين، قناع اكسجين، فده بيتحط لها قناع اكسجين في حاله زي كده. تمام. يعني مش هنسيبها لحد ما يحصل اجهاض يعني. طيب وفي كمان اصوات بتحصل، يعني والواحد صاحي ممكن يعمل صوت وهو صاحي، ده برضه بيكون ايه؟ يعني ده ممكن فعل لا ارادي، او ممكن مشكله لو بيتكرر كتير يبقى فيه مشكله. طب نكمل طرق العلاج بقى. تمام. ده بالنسبه لطرق العلاج العامه. في الوصفات التقليديه في الطب التقليدي. طبعا احنا عندنا الشركه النهارده السبونسر، الشركه المانحه الداعمه النهارده لها منتج اسمه اسينور. ده عباره عن جهاز. الجهاز بيتاخد منه 4 بخات في اليمين و4 بخات في الشمال. ده قبل النوم ولا؟ قبل النوم. ده بيعمل على ايه؟ ان هو بيخلي يحصل زي انقباض للعضلات اللي موجوده في كل الجهاز التنفسي، مش كله يعني، في المنطقه نفسها اللي هو بنسميه الباكال كافيتي هو الكافيتي ده اللي بنسميه بالعربي اللي هو الكهف. تمام. الكهف التنفسي بتاع تمام. وبس كده. طب اطلبه ازاي يا دكتور المنتج؟ هو هتلاقي الارقام موجوده على موجوده على تمام. يعني هو اونلاين، بيطلب اونلاين وموجود في الصيدليات. تمام. يعني هو اسمه اسينور، موجود في الصيدليات. بيحتاج استعماله بيؤدي لايه؟ ان احنا مع الوقت، يعني مش من اول ما نستعمله بيقف، لا ممكن بعد بيتحسن في خلال اول اسبوع، تاني اسبوع بيتحسن اكتر. يعني ممكن ينهي تماما على الشخير لو المشكله مشكله بسيطه، فاحنا بنبتدي بيه لو المشكله بسيطه او عرضيه، ان واحد مش بيشخر طول عمره فجاه كده حصل له، فبيستعمل الجهاز بالطريقه دي. تمام. طيب انا بشكر حضرتك يا دكتور ويا رب نكون فدنا المشاهدين والمعلومات تكون وصلت. واحنا هنخرج فاصل وهنرجع معانا فقره رياضيه، وهنتكلم على فيفا فيستيفال مسابقه البلاي ستيشن. تابعونا.
السونار يقضي على الشخير، السونار يبدل لك حياتك. فيفا تساوي فلوس. طب ازاي؟ جيمرز بلانت بتقدم فيفا فيستيفال لكل لعيبة الفيفا، وكل ما تكون حريف اكتر هتكسب فلوس اكتر. شارك في الفيفا فيستيفال وورينا مهاراتك واوصل للفاينل واكسب معانا 100,000 جنيه للمركز الثالث و200,000 جنيه للمركز الثاني. اما المركز الاول فهيكسب 1,000,000 جنيه. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. ومش بس كده، كمان من المركز الرابع للمركز ال100 هيكسبوا معانا فلوس وجوائز تانية كتير. سجل بياناتك دلوقتي على gamersplanet.co وشارك معانا في الفيستيفال. في دورة بلاي ستيشن في بورتو كايرو اسمها فيفا فيستيفال، اوكي، بتاعت الكورة، والجايزة ممكن توصل ل1,000,000 جنيه. يا ولاد يا بنات. يا بنات. بنات ايه انتوا ليكوا فيها؟ لما تيجي تقولي حاجة معقول، يعني قوليها في المعقول. بنات ايه؟ هو انت تعرفي اصلا محمد صلاح بيلعب فين؟ بيلعب في نادي روما. انت تعرف طارق حامد بيلعب فين؟ وبعدين بحب طارق حامد وعمرو وردة. انت ليه اخترت برشلونة؟ باكيه. عشان ايه؟ باكيه. باكيه؟ عشان باكيه ايه؟ باكيه؟ انت بتحبي فيه ايه باكيه ده؟ جوز شاكير. جوز شاكير وانت قررت تلعبي مين بقى ان شاء الله؟ هلعب 4-4-3 وهحط ميسي وكريستيانو في الدفاع. ميسي وكريستيانو ايه؟ ما هو ده الفشل بقى. ازاي ميسي وكريستيانو؟ الفلوس بتعمل كل حاجة. الفلوس بتعمل كل حاجة؟ انت هتختاري ريال مدريد يعني؟ أيوة. وهتجيبي ميسي هناك يلعب في الاطراف؟ عشان الاطراف بتاعت ريال مدريد قوية. الاطراف بتاعت ريال مدريد قوية. طب افرضي ميسي ما جاش وقفش، هتعملي ايه؟ لا نكيشه. نكيشه؟ الله اكبر عليك. انت مقتنعه بالفكر ده؟ أيوة. طب افرضي حد تاني بيلعب بنفس الخطه، هتلعبي برضه نفس الخطه ولا هتعملي ايه؟ ما انا ازاولهم بقى. هتزاوليهم؟ هتغيريهم فجاه من غير ما يحس؟ في النص كده. هخليهم جوه الملعب يغيروا اماكنهم، يعني هخلي الدفاع يروح هجوم. هتخلي الدفاع يروح هجوم؟ لا انا شايف ان انت كده بتسبلي المسابقه. على فكره خطأ شائع، على فكره البنات بيلعبوا بلاي ستيشن وبيفهموا في كل حاجه على فكره. هلعب بالسهول مش بالحراك ده. مش بالايه؟ مش بالحراك. ماشي. على فكره انت مزاولني ومخليني انا العب بالحراك وانت تلعب بالاسهم عشان حركتك تبقى ميرنا. ميرنا؟ الموضوع طلع حب. انت بتكحورني. بتكحورني؟ اسمها ايه يا اختي؟ بكحورني. بس تخيلي لو اللي خدت البتاعه دي بنت، يا نهار ابيض، يبقى منظرنا وحش بجد. يعني انت عايزه الشباب اللي ساب كل حاجاته دي وساب مستقبله ضاع وكان بيزوغ من الدروس وكان وتيجي بنت كده في ثواني تقوم قايله له تعالى يا حبيبي، تعالى يا حبيبي اروقك؟ اكيد لا. مين؟ الفيديو يخلص كده. العيال هي اللي هتكسب، الولاد هي اللي هتكسب. ها؟ البنات هي اللي هتكسب. الفيديو يخلص كده.
السونار يقضي على الشخير، السونار يبدل لك حياتك. فيفا تساوي فلوس. طب ازاي؟ جيمرز بلانت بتقدم فيفا فيستيفال لكل لعيبة الفيفا، وكل ما تكون حريف اكتر هتكسب فلوس اكتر. شارك في الفيفا فيستيفال وورينا مهاراتك ووصل للفاينل واكسب معانا 100,000 جنيه للمركز الثالث و200,000 جنيه للمركز الثاني. اما المركز الاول فهيكسب 1,000,000 جنيه. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. ومش بس كده، كمان من المركز الرابع للمركز ال100 هيكسبوا معانا فلوس وجوائز تانية كتير. سجل بياناتك دلوقتي على gamersplanet.co وشارك معنا في الفيستيفال. ورجعنا لكم مرة تاني، ودلوقتي معانا أستاذ أحمد كمال وهنتكلم عن مسابقة فيفا فيستيفال وهنعرف عنها أكتر. مرحبا بحضرتك. اهلا وسهلا. إيه بقى المسابقة دي؟ دي مسابقة بلاي ستيشن اسمها فيفا فيستيفال، هتتعمل في بورتو كايرو مول. دي هتبقى أكبر مسابقة بلاي ستيشن في مصر وفي أفريقيا. احنا المسابقة بتبقى في عبارة عن 10,000 لعيب. أول 100 واحد هيكسبوا معانا جوائز. احنا ليه مهتمين بالنشاط ده او ليه البلاي ستيشن بالذات؟ مبدئيا الاي سبورتس او الالعاب الالكترونيه بقى معترف بيها دوليا كالعاب رياضيه، والمفروض ان اولمبياد 2020 هيبقى فيها اي سبورتس العاب الكترونيه، وفي اكتر من لعبه شعبيه على مستوى العالم. تمام. اللعبه الشعبيه عندنا هنا في مصر هي كره القدم، العاب كره القدم سواء فيفا او العاب تانية. احنا المسابقه اللي احنا عاملينها هي فيفا 2017. طب إيه آلية الاشتراك؟ آلية الاشتراك ان احنا عاملين كامبين، حمله اعلانيه ضخمه جدا على السوشيال ميديا، على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى اكتر من حاجه. اللي بيبقى حابب يحجز بيكلم شركه احجز لي، الحجز بيبقى عن طريق احجز لي. بيخش على البيج بتاعتنا والتفاصيل كلها موجوده على البيج اللي هي جيمرز بلانت. تمام. طيب ليها شروط معينة إن أنا أقدم في المسابقة ولا أي حد ممكن يقدم؟ اي حد بيعرف يلعب بلاي ستيشن من الشباب قادر ان هو يقدم، مفيش اي مشكله فيها. طيب فين مكان المسابقة؟ المسابقه هتبقى في بورتو كايرو مول في التجمع الخامس. وميعادها إمتى؟ ميعادها يوم 24/2. وهتنتهي إمتى؟ هتنتهي بعديها ب 17 يوم. يعني ال 17 يوم دول كل يوم هيبقى فيه كل يوم هيبقى فيه ماتشات، هيبقى كل يوم فيه 1000 كل يوم احنا هدفنا ان احنا كل يوم يبقى فيه 1000 ماتش. تمام. طب انت هدفك توصل للعدد ده ليه؟ يعني ليه انا ليه هدفي اوصل؟ مبدئيا طبعا ان العالم كله النهارده بيتجه للالكترونيكس بصفه عامه، او يعني في ثوره الكترونيه جامده جدا. النهارده الالعاب دي بقت ليها شعبيه كبيره جدا على مستوى العالم سواء في مصر او بره مصر. تمام. انا هدفي ليه عامل البطوله دي؟ لان انا عايز اكون فريق. الفريق ده هيبقى زي احنا مبدئيا عندنا في مصر هنا الاتحاد المصري للالعاب الفيديو جيمز. فانا عايز اوصل لفريق يبقى عندي فريق بتاعي زي مثلا اي نادي لما بيبقى عنده فريق بيطلع بيه اكتر من بطوله وبيطلع بيه بينافس بيه ببطولات بره وكده. انت عايز تكون الفريق ده؟ فانا عايز اطلع احسن لعيبه وهعمل منهم فريق. تمام. طيب احنا هنخرج نشوف التقرير وهنرجع تاني. ماشي. جاي ركبات على اليسار كارفاخال وعلى اليمين مودريتش. والله شوف مباشرة هنا من استاد سانتياغو برنابيو وادخل عند جاريث بيل. يا سلام. ما كانت جول ولا كانت هدف، ولكن هنا تأتي الابتسامة لأنه يا سلام. برافو والله العلي وصف. مرت سلامات على دفاعاتي المحصنة تماما، وهذه تحضيراتي الكبيرة للفيفا فيستيفال. ايه الفيستيفال ده؟ الفيفا فيستيفال أكبر بطولة بلاي ستيشن في مصر زميل بحمد. يا جدع ده أنا عارفها، اللي هي هتتلعب في بورتو كايرو مول. نعم في بورتو كايرو مول. ده أنا سمعت إن هي يعني توصل ل1,000,000 جنيه الجائزة. المركز الأول جائزة قد تصل ل1,000,000 جنيه، أما للمركز الثاني فأيضا الجائزة قد تصل ل200,000 جنيه. واستر يا ستار لأنه المركز الثالث أيضا جائزة قيمة للغاية وقد تصل ل100,000 جنيه. إيه ده؟ يعني أنا لو طلعت رابع وخامس أطلع بلوشي؟ لا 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 لا، غير معقول، مش مقبول. شوف نصر يا سلام، إن طلعت رابع جائزة لآخر 100 فرد في البطولة وجوائز قيمة لآخر 100. طب انا لو عايز اشترك انا وبرجاوي ومحافظ اسكندريه، احجز لي .com، ما عليك ولا احجز لي .com. اكيد اكيد.
خد واضمن بالك لك بقى، انا اقول لك بقى على حاجه، والنهيه بتاعت الموضوع دوت يا والله مساء النور قبل اي حاجه في الدنيا. انا عايز اقول لك على حاجه، اقسم لك بالله ومليك عليا حلفان على الاطلاق، لو قابلتك في الدوره او في البطوله دي لا اقدمك العافيه يا رب. باصي وهشوف. لا اجوان موظفين ارجوك بلاش، خلينا بقى في اللعب الارتوهات والفنيات والحاجات الجميله زي الهدف اللي ما جاش دوت على الاطلاق يا حبيبي. اوكي، لكن ما تيجي نلعب على اللي يشيله. لا بلاش على اللي يشيل بقى، احنا ايه نقابل بعض في الدوره وانا وانت نقسم الفلوس في الفيفا فيستيفال. حبيب قلبي يا باشا. اوكي. رجعنا لكم مره تانية مع استاذ احمد اسامه كامل، برحب بحضرتك مره تانية. اهلا بحضرتك. طيب الجوائز بقى. بالنسبه للجوائز احنا عاملين جوائز قيمه جدا، خاصه للاول والثاني والثالث، وعندنا عاملين جوائز لاول 100 كسبان، يعني اول 100 هيكسبوا هيبقى ليهم جوائز برضو قيمه. تمام. احنا الايفنت ده هنعمله حاليا دلوقتي في اجازه نص السنه، وان شاء الله الخطه ان احنا هيتكرر تاني في الصيف في الساحل. ليه احنا مهتمين بالمجال ده او ليه؟ عشان المجال احنا طبعا يعني 90% من الشباب دلوقتي او في شباب كتير جدا بقى شغله بعد ما بيخلص شغله اللي قهوه مش عارف ايه، وبقى في شق كبير من الشباب بقى مهتم جدا بمجال البلاي ستيشن او الالعاب الالكترونيه بصفه عامه، كل واحد وحسب اللعبه اللي هو بيحب يلعبها. صح. فطب انت طالما اوريدي انت بتعمل ده او انت بتخلص شغلك وبتعمل ده، فانت ليه ما يبقاش ان انت تستفيد من ده وتبقى يعني حاجه احترافيه. صح بالظبط. يعني وخاصه ان احنا كتير مننا ما توفرلوش فرصه ان هو يلعب رياضه من هو صغير، فيبقى عنده رياضه يبقى ينضم الفريق او حاجه، هي بتبقى برضو يعني عندنا هنا في مصر لازم تبداها من وانت صغير قوي. فانا النهارده بوفر لناس كتير جدا فرصه كويسه جدا ان هو يبقى منتمي لحاجه وعنده فريق وعنده مدرب وبيطلع بطولات وبيلعب حاجات، وحاجه هو اوريدي يعني كتير جدا من الشباب بتعملها. تمام. طيب هو التيكت لما انا اجي احجزها انا هستلمه ازاي؟ هو بيوصل لحضرتك لحد البيت، بتكلمي احجز لي وهو بيوصل. احنا دلوقتي معانا على الشاشه خطوات الحجز هتظهر قدام المشاهدين. تمام. اتفضل. هو بتكلمي احجز لي، بتطلبي ان انت، احنا عندنا الحجز نوعين، يا الا انديفيدوالز اللي هي الافراد، يا الا كرو ده بيتكون من 5 افراد. الكرو ده اللي هو ال5 افراد هم 5 بينزلوا البطوله، واللي بيكسب منهم يعني هم بيلعبوا هم ال5 في البطوله، ودي بتدي فرصه اكتر في المكسب. تمام. ليه؟ لان هم بيبقوا 5، فاللي هيوصل منهم الجائزه هتتوزع على ال5. الانديفيدوالز هو اشخاص عادي جدا بيشتركوا ويخش يلعب هو لوحده. تمام. في بنات بقى بتشترك ولا البنات؟ والله هو في بنات مهتمه بالموضوع ونفسها تشترك، بس برضو شعبيه اللعبه بصراحه اولاد اكتر، بس في بنات نفسها تشترك. ان شاء الله يشتركوا. إن شاء الله. هنوجه رساله لكل البنات ان هم يتحدوا الولاد وهيشتركوا ان شاء الله. ان شاء الله. طيب احنا هنخرج فاصل تاني وهنرجع تاني.
السونار يقضي على الشخير، السونار يبدل لك حياتك. فيفا تساوي فلوس. طب ازاي؟ جيمرز بلانت بتقدم فيفا فيستيفال لكل لعيبة الفيفا، وكل ما تكون حريف اكتر هتكسب فلوس اكتر. شارك في الفيفا فيستيفال وورينا مهاراتك واوصل للفاينل واكسب معانا 100,000 جنيه للمركز الثالث و200,000 جنيه للمركز الثاني. اما المركز الاول فهيكسب 1,000,000 جنيه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. ومش بس كده، كمان من المركز الرابع للمركز ال100 هيكسبوا معانا فلوس وجوائز تانية كتير. سجل بياناتك دلوقتي على gamersplanet.co. ورجعنا لكم مرة تانية ومعانا أستاذ أحمد أسامة كامل. برحب بحضرتك مرة أهلاً تانية. بيك. أهلاً بيك. عايزينك بقى تقول رسالة لأي كل المتسابقين اللي هيكونوا معانا في المسابقة، حابب تقول لهم إيه؟ حابب اقول لهم ان انتوا بدل ما هي الموضوع متاخد كهوايه، هو الموضوع ممكن يبقى احترافي وممكن تكسب من وراه فلوس كويسه جدا، وممكن تنضم الفريق وتنتمي لحاجه وتطلع بطولات بره وتنمي الهوايه بتاعتك دي ان هي تبقى حاجه احترافيه تقدر تحقق بيها اهداف ليك كتير جدا جنب شغلك، جنب اي حاجه تانية بتعملها. مش هتعطلك كتير، مش هتعطلك عن وقتك، بالعكس دي هتخليك تشوف ناس جديدة، هتعلي عندك روح المنافسة، هتخليك تبقى منتمي لمجموعة زي منتخب. انت كده اي حد متجوز هيقدم في المسابقة دي مراته هتعمل معاك مشكلة. فحابب اقول ان هي بدل ما انت واخد هواية وبتروح تدفع فيها فلوس كتير وبتقعد في اماكن كتير وبتضيع فيها وقت كتير، لا اعمل ده برضو، نفس الحاجة اللي انت بتحب تعملها بعد شغلك او ايا كان الوقت اللي بتعملها فيه، ممكن تعملها النهاردة وتكسب من وراها فلوس كويسة جدا وتبقى منتمي لحاجة كويسة جدا وتبقى في فريق وتطلع بطولات وتسافر بيها اكتر من حتة وتقدر تحقق من خلالها احلامك. تمام. طب انتوا وصلتوا لكل المحافظات؟ يعني دلوقتي في معاكم مشتركين من جميع المحافظات؟ من جميع المحافظات، احنا على مستوى الجمهورية الحمد لله. تمام. ماشي. انا بشكرك احمد وكنت نورتني النهارده. متشكر جدا. وانا بشكركم، هشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله. ان شاء الله. السونار يقضي على الشخير، السونار يبدل لك حياتك. فيفا تساوي فلوس. طب ازاي؟ جيمرز بلانت بتقدم فيفا فيستيفال لكل لعيبة الفيفا، وكل ما تكون حريف اكتر هتكسب فلوس اكتر. شارك في الفيفا فيستيفال وورينا مهاراتك واوصل للفاينل واكسب معانا 100,000 جنيه للمركز الثالث و200,000 جنيه للمركز الثاني. اما المركز الاول فهيكسب 1,000,000 جنيه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. ومش بس كده، كمان من المركز الرابع للمركز ال100 هيكسبوا معانا فلوس وجوائز تانية كتير. سجل بياناتك دلوقتي على gamersplanet.co وشارك معانا في